شباب، طائر القلطة المغرد مثل ما تشوفون شباب. ذني بداية تغريد، عندي افراخ زق وكل من بسعره. فرخ زق 25,000. هسه راح اشوفكم اياه. وذني مثل ما تشوفون الفتهن. وهسه راح اخليكم فيديو للكبير الفول، يعني الكبير ويقرا فول، راح اخليكم الى فيديو حتى تشوفوه وتشوفون قرايته شلون تصير من يكبر. هاي بداية تغريد، بعد بأصوات وتقاسيم كلش حلوة. هسه راح اشوفكم الفرخات الزق شلونهن. كمية عندي محدودة وراح اخليكم الرقم بالوصف. وقف لي الفيديو شوية. شباب هاي الفرخات كلهن صحتهن تمام وياكلن مثل ما تشوفون، كلهن ما بيهن مريض، ما بيهن واحد تعبان، كلهن ياكلن، كلهن يفتحن حلقهن. ومثل ما قلت لكم اكو بداية تغريد، البداية تغريد سعر ثاني. وراح اخليكم هسه الفيديو مال التغريد مالتهن، يعني الكبير الفول شلون يقرا. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.